بس الواد هدهد جاي، لو شاف الدم ده هيتريق عليك. دليل حاج رمضان، يا حاج رمضان حاج رمضان، عايز ايه يا هدهد؟ عايز فلوس. عايز ايه؟ فلوس. ها معلش يا عم، ما يقصدش. بيقول لي عايز فلوس. ما يقصدش. يلا فلوس ايه؟ فلوس. يا ده تعمل بيها ايه؟ عيش شبابي. وايه علاقة شبابك بالفلوس يا يعني هو؟ ايش؟ الفلوس دي مصاريف محتاجة علشان اطلع اقف في الشارع، اقف على الناس، اجيب حاجة ساعة، عكس بنات. يا ده وايه علاقة ده بالفلوس؟ يا هتعاكس بنات بفلوس؟ يا ده وخلاص. ايه ما تناقشوش في الفلوس، عنده ردود. عنده رد على يعني هيعاكس بنات، عايز فلوس ليه؟ ايوه والله عندك حق. اجيب حاجة ساعة. يا دي ساعة. يعني ايه؟ يعني ايه؟ والله ايوه ايوه الدنيا برد يعني. انا جايبها عشان ساعة، انت خايف على اللوز؟ انت مالك؟ عايز فلوس؟ شوز. انت بتزعل؟ انت بتزعل؟ ما اللوز اهي بتزعل. يا حاج رمضان عايز فلوس. يا حاج ياد فلوس ليه؟ ياد فلوس ليه؟ امسك ايدك شوية، امسك ايدك شوية، انت بقيت مسرف. ايوه صح. انت بص بقول لك ايه، محتاج فلوس ضروري. ايوه محتاج فلوس يا عم. خد الباقي اللي على راسه ده، اسمع من خد منه شويه وامشي. يا حاج رمضان بتكلم بجد. طب عايز اترقى. عايز ايه؟ اترقى. هي دي الطلبات دي، هينضي لك على الورقه عمي كريم. بس من يعني بسم الله الرحمن الرحيم. طب اعمل ايه؟ يعني اجيب عروسه واخزقها؟ هو انا ملبوس؟ انا بقول لك عايز اترقى مش اترقي. ياد ما انا رقيتك. هو انت بتشوف انهي ارخص وبتعمله؟ ياد ايه دي؟ مش عارف، مش فاهم. دي حاجة ما بينكوا يعني؟ سي ايه دي؟ ايه دي؟ ايه دي؟ وبيعملها بصباع واحد والله. مكسل يعملها بايده كلها. مش كسل، بخل برضه. يالا انت ياد، مش لما شلتلي التلاجة طلعتها لي فوق، وشلت الغسالة نزلتها تحت، ها؟ ورحت جبتلي فطار، مش انا قلتلك ربنا يكرمك؟ هذا هدهد اهو تصدق عليك بالكلمة. تصدق ايه؟ ده حتى دي قالها بصوت واطي. يعني ايه؟ يلا ياض ما تكلمش معايا في الكلام ده خالص. يلا يعني ايه ما تكلمش معايا؟ اتكل على الله. ياض ده الظلم ده. اتكل على الله. ياض كده؟ طب هتشوف دلوقتي، تشوف اوضه ده بقى ايه؟ دلوقتي امتى؟ كمان ربع ساعة. ايه ده؟ غبي بيحرق الأحداث. ما يقول ايه اللي هيحصل كمان ربع ساعة؟